بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكتور أحمد علي عبد المنعم، مدرس أمراض التخاطب، قسم أنف وأذن وحنجرة، كلية طب، جامعة بني سويف. هنتكلم النهاردة في محاضرة بعنوان سترايدر. سترايدر معناها في اللغة العربية وهو الصرير. الصرير يعني أنت سامع صوت مش طبيعي. السترايدر هو عبارة عن صوت نفس للبيشنت أنت سامعه. الصوت ده مش طبيعي إنك بتسمعه، أنت سامع harsh noise مع البريثنج بتاع البيشنت. تعال قبل ما نكمل المحاضرة تعال نسمع صوت السترايدر بيكون عامل إزاي. الصوت اللي احنا سمعناه ده هو صوت السترايدر، انت سامع صوت نفس البيشنت، وعشان كده احنا بنقول السترايدر انت سامع الصوت بتاع الرئتين بدون الستيتوسكوب او بدون السماعة الطبية. السترايدر is defined as difficult noisy breathing او انت سامع harsh noise مع البريثنج بتاع البيشنت. Here when there is obstruction، ايه سببه؟ ان في obstruction للفري اير فلو. مكانه فين؟ في respiratory passage of larynx في الحنجرة وكمان التريكيو برونكيال تري. لما تسمع السترايدر بتاع البيشنت لازم تفهم ان ده symptom، ده عرض وليس diagnosis وليس disease. عشان كده انت ساعتها هنا لازم تبدأ تدور على السبب، ولازم تبقى فاهم ان السترايدر it's secondary to structural أو functional narrowing at some point between الأورو nasal cavity والديستال bronchi، وقلنا سببها ايه؟ partial airway obstruction. السترايدر من أشهر الحاجات اللي أنت تقدر تشخصها وأنت قاعد في عيادتك. لو أنت قاعد في عيادتك ولقيت البيشنت بتاعك داخل وأنت سامع harsh noise، أنت سامع صوت نفسه عالي، خاصة ده لو كان severe سترايدر زي ما هنشوف في الديجريز بتاع السترايدر دلوقتي، يبقى أنت هتقدر تشخصها بسهولة جدا إن شاء الله. الديجري اوف سترايدر احنا عندنا 2 degrees of سترايدر. رقم 1 السيفير سترايدر ده appears at rest even during rest. البيشنت هو قاعد في مكانه انت سامع صوت نفسه عالي، انت سامع harsh noise مع البريثنج بتاعه، وده بيكون سببه ان في narrowing وغالبا بيكون severe narrowing. وفي النوع الأقل منه شوية اللي هو الماينور سترايدر، ده بيحصل only on exertion مع المجهود. البيشنت يقول لك أنا لما بطلع السلم، لما بمشي، لما بعمل مجهود، ساعتها بيبدأ يحصل السترايدر بتاعي، وده بيكون سببه زيادة الفيلوسيتي اوف اير فلو. نقطة مهمة قوي لازم تكون عارفها إن السترايدر is more common في الchildren than الادلت. ليه؟ عشان الchildren's airway بيبقى softer و narrower compared to adults. طيب احنا عندنا 3 types of stridor. inspiratory stridor يعني بيحصل مع الانسبيريشن، expiratory stridor يعني بيحصل مع الاكسبيريشن، والنوع الثالث البايفيزيك اللي بيحصل مع الانسبيريشن والاكسبيريشن. وعشان نفهمهم تعالى نرجع لنقطة صغيرة كده كنا واخدينها في الفسيولوجي، عملية الانهاليشن أو عملية الانسبيريشن والإكسهاليشن أو عملية الإكسبيريشن. عملية الانهاليشن is the process of taking air into the lung. هي عملية دخول الهواء من الأتموسفير إلى اللنج، وده عشان يحصل ساعتها الاير بريشر أو الضغط outside the body بره الجسم أو في الأتموسفير بيبقى أعلى من الضغط داخل اللنج. عشان الهواء يتحرك من بره لجوه لازم الضغط بره يكون عالي، ولازم الضغط جوه يكون أقل نسبيا من ضغط الأتموسفير. والعكس بيحصل في عملية الإكسهاليشن أو عملية الإكسبيريشن. عملية الإكسهاليشن is the process of taking air out of the lung، عملية خروج الهواء، وعشان الهواء يخرج يبقى لازم الآية دي تتعكس، لازم الضغط ده يتعكس. ساعتها الاير بريشر inside the body أو مقصود بيها داخل اللنج بيكون أعلى من الأوتسايد أو أعلى من الأتموسفير. طيب ونوصل هنا لنقطة إن الإكسترا thoracic obstruction are associated with
inspiratory stridor. يعني ايه الكلام ده؟ الاكسترا ثوراسيك اوبستراكشن مقصود بيها هنا اللارنجيال اوبستراكشن، يعني لما يكون في مشكله في الحنجره، لما يكون في ناروينج في الحنجره، ده بيعمل لي انسبيراتوري سترايدور، يعني السترايدور هسمعه مع الانسبيريشن. ليه؟ اللي احنا لسه قايلينها، عشان during inspiration الاكسترا thoracic intraluminal airway pressure is negative relative to atmospheric pressure. الاكسترا thoracic intraluminal airway pressure الجملة دي مقصود بيها الضغط في الحنجرة بيبقى أقل compared to atmospheric pressure. ليه؟ عشان الهواء يدخل من بره لجوه، وده بيعمل collapse للسوبرا glottic structures. وعلى العكس أثناء الإكسبيريشن الانترا ثوراسيك بريشر اللي هو الضغط في اللنج بيبقى بوزيتيف، بيبقى أعلى and tend to collapse the airway عشان يبدأ يخرج الهواء. عشان كده thus stridor caused by intrathoracic obstruction tend to be more prominent during expiration. طيب ونوصل هنا للتايبس اوف سترايدور. رقم واحد inspiratory stridor، ده هنا الأوبستراكشن مكانه فين؟ مكانه laryngeal at or above level of vocal folds أو اللي هي الأحبال الصوتية. ده بيحصل during inspiration as a negative pressure develops within the lumen relative to atmospheric pressure. زي لسه ما كنا بنقول الضغط في الحنجرة بيكون أقل نسبيا من الأتموسفير من بره. عشان كده any swelling of laryngeal inlet tend to prolapse inward، بيبدأ يدخل لجوه وبيعمل narrowing للairway. النوع الثاني للسترايدور هو الاكسبيراتوري سترايدور. انت بتسمع صوت during expiration، ده هنا الاوبستراكشن مكانه بيكون فين؟ مكانه بيكون في البرونكاي والبرونكيولز. ليه؟ عشان الستراكشرز دي normally contract during expiration with collapse of airway. النوع الثالث للسترايدور هو البايفيزيك، هنا الاوبستراكشن مكانه بيكون في السب جلوتيك اريا والبروكسمال تراكيا. ليه؟ عشان الستراكشرز دي have relative rigid wall والديامتر بتاعها مش بيتأثر لا بعملية الانسبيريشن ولا بعملية الاكسبيريشن. نراجع تاني التايبس اوف سترايدور. احنا قلنا في الانسبيراتوري سترايدور وده مكانه غالبا بيكون لارنجيال. رقم 2 الاكسبيراتوري سترايدور وده مكانه غالبا بيكون في البرونكاي. والبايفيزيك سترايدور مكانه بيبقى في النص في السبجلوتيك اريا والبروكسمال تراكيا. كوزس اوف سترايدور عندنا مكانين، لارنجيال والتراكيا والبرونكاي. اي مشكله هتحصل هنا هتعمل ناروينج، ساعتها هتعمل لي صوت السترايدور. الحاجات بتاعتها او الكوزس كلها هنقسمها congenital وتروماتيك وانفلاماتوري ونيوبلاستيك واذرز. تعالوا نبدأ نتكلم في اللارنجيال كوزس او الكونجنتال لارنجيال كوزس. لو بصينا معانا في الصورة هنا على اليمين هنشوف نورمال لارنكس. ادي النورمال ابيجلوتس. زي ما احنا عارفين الابيجلوتس ده عبارة عن كارتليج، وظيفته انه بيقفل الاير واي او closing الاير واي during swallowing، يعني مع عملية البلع المفروض الابيجلوتس بيقفل على الفوكال كوردز. ايه الهدف؟ عشان بيعمل prevention او بيمنع دخول الهواء لمجرى الاير واي. تاني، يبقى الابيجلوتس ده عبارة عن كارتليج وظيفته closing الاير واي during swallowing preventing food from entering الاير واي. رقم 2 عندي هنا ادي الفوكال كوردز، ادي الليفت فوكال كورد وادي الرايت فوكال كورد. الفوكال فولز دول او الفوكال كوردز دول بيعملوا ادكشن يعني بيقفلوا ماشي اثناء الفونيشن او اثناء الصوت، وبيعملوا ابدكشن يعني بيفتحوا اثناء الريسبيريشن، وساعتها بيتكون عندي الريسبيراتوري شينك اللي احنا بشاور عليه ده. طيب يبقى نورمال لارينكس المفروض ان بيحصل ادكشن او بيقفلوا على بعض اثناء الفونيشن اثناء الصوت، وبيحصل ابدكشن او بيفتحوا عن بعض during respiration عشان يوفر لي النورمال respiratory shrink. يبقى اعتقد احنا بدأنا نتخيل ان لو حصل اي مشكلة
في الريسبيراتوري شينك أو في مساحة التنفس، هو ده اللي ممكن يعمل لي سترايدور. طيب تعالى نشوف الصورة اللي تحتها وهي اللارينجوماليشيا. لو بصينا هنا ادي شكل الإبيجلوتس. الإبيجلوتس شكله عامل كده ليه؟ الإبيجلوتس هنا flaccid, curled, omega shaped epiglottis which drawn on the larynx during respiration. تاني، يعني ايه لارينجوماليشيا؟ لارينجوماليشيا يعني الغضاريف بتاعت الحنجرة بقت رخوة، flaccid, curled بتتني على بعض، اوميجا شيب اهو شكله اوميجا شيب. وايه اللي حصل؟ ده بيقفل على الفوكال فولدز او بيقفل على الفوكال كوردز during inspiration. يبقى اثناء النفس هنا الابيجلوتس بيقفل على respiratory shrink. عشان كده اللارينجوماليشيا بيحصل معاها inspiratory stridor. طيب الصورة اللي تحتها وهي اللارنجيال ويب. لو بصيت قوي وركزت هتلاقي فيه thin transparent membrane موجود between البوث vocal folds. الثين transparent membrane ده بيأثر على respiratory shrink، بمعنى انه بيعمل narrowing، فعشان كده بيعمل لي stridor. طيب لو بصينا في الصورة اللي بعدها في vocal cord paralysis. ازاي؟ انا عندي ادي الرايت vocal fold فاتح على الاخر اهو، ولكن الليفت vocal cord واقف في الميد لاين. المفروض ده يكون واقف في المكان ده كده، لكن هو ما فتحش على الاخر. عشان كده البيشنت ده شغال بنص respiratory shrink او شغال بنص مساحة التنفس. عشان كده البيشنت ده يكون عنده severe stridor، لا يكون عنده minor stridor بالظبط كده. الصورة اللي تحتها laryngeal stenosis. بص الريسبيراتوري شينك بقى شكله عامل ازاي؟ coin shaped. يا كل المساحة اللي فوق دي اللي كانت موجودة في النورمال لارنكس بقى حجمها صغير جدا، عشان كده ده يعمل لي سيفير سترايدر. الصورة اللي تحتها الهيمانجيوما موجودة على الرايت فوكال فولد. الماس دي كلها تعمل لي ناروينج في اللارنكس وبالتالي يعمل لي سترايدر. يبقى احنا لو جمعنا هنا تاني الكونجينيتال لارنجيال كوزز اوف سترايدر، قلنا رقم 1 لارنجوماليشيا، رقم 2 لارنجيوسيل، كمان اللارنجيال ويب، الفوكال كورد باراليسيس او الفوكال فولد باراليسيس، الكريدو شات سيندروم. ده عبارة عن ايه؟ الكريدو شات سيندروم ده عبارة عن كروموزومال كونديشن اللي بيحصل فيها ان piece of chromosome 5 is missing، والبيشنت ده بيبقى معاه هاي بيتش كراي، يعني صوت العياط بتاعه هاي بيتش بيبقى مسرسع شوية، وكمان بيكون معاه مايكرو كيفالي. وشفنا كمان اللارنجيال ستينوزس، وشفنا كمان اللارنجيال هيمانجيوما، وكمان من الحاجات اللي بتعمل سترايدر هي الكليفت لارynx وكمان اللارنجيال سيست. طيب ايه other causes of stridor في الحنجرة؟ عندنا كمان التروماتيك زي الهيماتوما، الفراكشر، الاستينوزس، او inhalation of foreign body او الكروسيف inhalation. اي حاجة تعمل لي narrowing، اي حاجة تأثر على اليومن تعمل لي stridor. النقطة اللي بعدها الانفلاماتوري زي الابيجلوتايتس اللي هو حصل انفلاميشن في الابيجلوتس، وده غالبا سببه بيكون الهيموفيلس انفلونزا فيروس. كمان الانجيو نيوروتيك اديما، الاكيوت لارنجايتس، كمان الدفتيريا اللي هو بيكون سببها الكورني بكتيريوم دفتيري، وده هنا بيحصل thick covering back of the throat، وكمان الكوندرايتس، وكمان اللارنجيو تريكيو برونكايتس. عندي كمان النيوبلازم برضو بتبدأ تأثر على اليومن زي الهيمانجيوما والليمفانجيوما والكارسينوما والبابيلوما وكمان الفايبروما. واخر حاجه اللارنجال سبازم او الكالسيوم ديفيشنسي في حالات التيتاني، لان ده بيبدا يحصل ادكشن للفوكال كوردز وبيبدا يقلل اليومن وبيبدا يعمل ناروينج. تاني حاجه احنا قلنا من الاسباب المشاكل اللي في التراكيه والبرونكاي. رقم 1 كونجنتال زي ستينوزس او التريكيوماليشيا. احنا عارفين ان التراكيه عباره عن كارتلاجنس تيوب، عباره عن تيوب ليها شكل معين وليها شيب معين عشان فيها كارتلج، ولكن ساعات بيحصل فيها abnormal collapse، بيبقى فيه abnormal softening في التراكيه، وساعتها بتقفل وبيبدأ يحصل فيها narrowing.
كمان التريكيو اسوفاجيال فيستولا دي عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن فيستولا يعني في abnormal passage between two spaces between التراكية والاسوفيجاس. كمان التريكيوجينيك سيست والبرونكوجينيك سيست، اي سيست او اي ماس هتبدا تعمل لي ناروينج او تبدا تاثر على اليومن. التروماتيك زي الستينوزس وكمان الفورين بودي، كمان الانفلاماتوري التراكيايتس والبرونكايتس. فكره الانفلاميشن عامه اللي بيحصل فيها كونجيشن وبيحصل ايديما، وده بيقلل لي اليومن او بيبدا يضغط على اليومن وبيبدا يعمل ناروينج. كمان النيوبلاستيك زي البابيلوما والكارسينوما والثيرويد كارسينوما. عندنا من الأسئلة المشهورة هنا قوي discuss causes of stridor in adult. انت ممكن تقول كل اللارنجيال causes والتراكيال causes والبرونكيال causes ما عدا الحاجات الكونجنتال. السؤال التاني اللي هو discuss causes of stridor in children، هنا ساعتها ممكن تقول كل الكوزز including كمان الكونجنتال causes. طيب من الأسئلة المهمة قوي الكوزز of acute stridor، واشهر سبب الاكيوت سترايدر وهو الكروب. ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن انفلاميشن في اللارynx والتراكيه والبرونكاي اللي هي بيسموها لارنجيو تريكيو برونكايتس. ده عباره عن ريسبيراتوري انفكشن بيكون سببها غالبا البارا انفلونزا فيروس. ايه اللي بيحصل فيها؟ الانفكشن هنا بيحصل فيها swelling inside التراكيه، وده بيأثر على النورمال بريثنج. لو بصيت معايا هنا في الصوره، ادي الهيلثي تراكية وادي اليومن بتاعها وادي الدايمتر. لكن لو بصيت في الصورة اللي على اليمين هتلاقي ان في swollen tissue وبالتالي الاير واي بقى نارو. كمان من الحاجات اللي بتعمل acute stridor الانفلاميشن اوف epiglottis او اللي بيسموها acute epiglottitis، وزي ما احنا لسه قايلين سببها غالبا بيكون الهيموفيلس انفلونزا فيروس. كمان اي فورين بودي او الدفتيريا او التيتاني واللارنجيال بيرن، وكمان الاكيوت بكتيريال تراكيايتس. طيب ايه هي الكلينيكال بيكتشر اوف upper airway obstruction؟ upper airway obstruction يبقى رقم واحد لازم سترايدر. هنعرف السترايدر، هنقول التايبس بتاعت السترايدر وهنقول الديجري اوف سترايدر. رقم اتنين البيشنت ده اللي مش قادر ياخد نفسه كويس اكيد هيبقى irritable، عنده restlessness، fatigue، تعبان، بيزيد الهارت ريت بيبقى عنده تاكي كارديا، بيزيد الريسبيراتوري ريت بيبقى عنده تاكيبنيا. البيشنت ده بيفتح بقه بيحاول ياخد نفسه على قد ما يقدر، وكمان بيبقى معاه اكتيف ايلا نيزاي. كمان الاكسسوري ماسلز اوف ريسبيريشن بتبدا تشتغل working accessory muscles of respiration. النيك فينز بتاعته بتبقى congested، ونتيجة زيادة النيجاتيف انترا ثوراسيك بريشر بيبدأ يحصل ريتراكتد سوبراسترنال والسوبرا كلافيكولار والانتركوستال وكمان السب كوستال سبيسز. وخلي بالك هنا قوي من موضوع الدي ساتوريشن. البيشنت ده بيبدأ الأكسجين عنده يقل فبيبدأ يدخل في بالور، وده بتبقى الإيرلي ساين. بعد شوية بيبدأ يزيد الكربون دايوكسيد وبيبدأ يحصل سنترال ساينوزس، ودي بتبقى ليت دينجرس ساين، وساعتها لازم تفكر إن البيشنت ده ممكن يحتاج تراكيوستومي. برضو من علامات الدي ساتوريشن والليت دينجرس ساين والسنترال ساينوزس إن البيشنت ممكن يدخل في هايبوتنشن وممكن يدخل في كوما. ايه الانفستيجيشنز اللي تعملها للبيشنت اللي انت سامع عنده صوت السترايدر؟ رقم واحد انت بتحاول تدور على السبب، بمعنى رقم واحد انت بتعمل لارينجوسكوب. لارينجوسكوب ده انت بتفحص بيه الحنجرة وكمان بتبص بيه على التراكية. ايه السبب؟ انت بتدور على سبب السترايدر. رقم اتنين ممكن تعمل برونكوسكوبي، كمان ممكن تعمل راديولوجيكال اكزامينيشن، ممكن تعمل نيك اكس راي سواء انتروبوسيو فيو او لاترال فيو، ممكن تعمل تشيست اكس راي، ممكن تعمل سي تي عشان تشوف اي ماس ليجن، ممكن كمان تعمل ام ار اي نيك اند تشيست. كل ده انت بتدور على سبب السترايدر. تاني حاجة ممكن تعملها الارتيريال بلاد جازز عشان تشوف نسبة الاكسجين عند البيشنت ده قد ايه. ما تنساش ان في حالات السيفير سترايدر انت ممكن تحتاج انك تعمل تراكيوستومي للبيشنت. شكرا ليكم. كان معاكم دكتور احمد علي. لو في اي سؤال الايميل بتاعي موجود وكمان رقم الموبايل. لو عايز
تتفرج على فيديو تاني بيشرح لك السترايدور اكتر، ممكن انا حاطط لك لينك هنا، ممكن تدخل عليه وتسمع كمان حاجة عن السترايدور. شكرا لكم.